وحشتوني. طبعا انا بقالي فتره ما بفطرش، بس النهارده قايمه يعني رايقه كده، الحمد لله. يا رب دايما يا رب دايما كل واحد كده ربنا يروق له حاله. فانا قلت ايه اما افطر كده، عملت بيض وانا عامله الكاتشب ده على ايدي، هبنزل لكم بالطريقه. وعملت عيش من بتاع الفرن بتاعنا كده، نشفته شويه، وكوبايه شاي على لبن. حد يقول لي الكاتشب جنب الشاي على لبن؟ لا، انا حطيته بس كده، يعني لو كلته ما كلتوش ما كلته. صباح الخير عليكم. يا رب ينجح اولادنا ويبارك فيهم ويسعدهم ويوفقهم، ونجح طلاب الثانويه العامه، اللهم امين. يا رب يبارك في اولادنا، يا رب يبارك في اولادنا، يا رب يبارك في اولادي ويسعدهم ويوفقهم ويهديهم. يا رب يبارك فيهم ويخليهم لي، يا رب وبارك فيهم. واهدي كل من كان، يا رب يا رب اهدي كل من كان وبارك فيهم يا رب، اللهم امين يا رب العالمين. انا الشيف العيش ده بحب انشفه، انا بعمله كده، بحب ايه يبقى ناشف. ايه، مين اللي كان بيعمل كده زمان؟ اهالينا كانوا بيعملوا لنا كده زمان، كانوا بينشفوا لنا العيش وياكلونا. وكنا عايشين على الفطره وبناكل اي حاجه، كنا احنا بناكل اي حاجه وتربينا عشان كده نربي اولادنا زي ما احنا اتربينا يا جماعه. بسم الله. ربنا يبارك فيهم وينجحهم ويوفقهم. كل واللي يقول امين يبارك في اولاده. صلى على النبي، صلى على النبي. انا قلت كلسة حبة شاي على لبن يتدفى كده. صباح الخير. مش عارفه اقول ايه بصراحه. انا خسيت ازاي، فرحانه اوي خلاص كده بقى. ان شاء الله هثبت. انا باكل البيض عشان انا جوه كده شويه عشان الدايت، بس انا بقى باكل برضه يعني، انتوا بتشوفوني كده تفاصيل بقى، اعمل ايه؟ تفاصيل. انا تفاصيل. لا والله ساعات بجوع، يعني اعمل ايه، ساعات بجوع، بس ان شاء الله هثبت بقى اهوت خلاص الحمد لله. حلو الدايت والله. شفت حد زمان بياكل العيش ده؟ والله العظيم. بس هو مش محتاج، يعني مش قصدي ان هو محتاج، بياكله كده. دي كيف ان هو بعد ما يفطر يقوم جايب كوبايه الشاي واكل رغيف حاف. هي واحده يعني عزيزه عليا، اتعلمت منها بصراحه. انا بحب اتعلم من اللي قدامي. بحب اتعلم بس الصح، حاجه اللي تفيدني. عندي جبنه قديمه بس انا ما بحبش الجبنه القديمه. عايزه اقول لكم لما بحط فلفل اسمر واقطع البيض طرنشات كده ونطره ملح، جميل جميل. وساعات بايه بعمله كده واحط عليه، بحب احسن ما اكون بحالها. انتوا عارفين ان انا لما اكون قايم فرحان، ربنا يسعدكم، وانا اللي عامله العيش كده، انا عايزاه كده، انا بحبه كده، بحب انشفه. عايزه اقول لكم الواحد لما يكون قايم فرحان بيحب ياكل، طلع اللي فيه. شو انا حسيت ازاي؟ يعني في ناس بتدفع فلوس كتير عشان تخس وما بتخسش. الدايت حلو برضه. انا اكلت كاتشب مش هينفع، لازم ناكل بيض الاول. جميل العيش ده جميل، عشنا حلو قوي. بس عيب الفرن بقى ان الفرن كلها زحمه، ساعات ما بقدرش اروح اجيبه.
انا جايبه ابيض. انا واحده واخده على الراحه يا جماعه طول عمري، بحب الراحه. شوفوا، تاني واحد انا اللي عاملاه. محدش يقول شوف، بحب القرمشه دي. في ناس بيبقوا يعملوه في الفرن، فرن البوتاجاز او الميكرويف. جميل جمال. ربنا ينجح اولادنا يا رب، يا رب ينجحهم ويسعدهم ويوفقهم، واحد قلقان عشانهم والله كلهم. مش عارفه اطبخ النهارده. شكلي بما اني فرحانه، وبما اني بحب شوربه العدس والكشري الاصفر، شكلي هعمله. شكلي واكله. بس انا مش هينفع اعمل عدس رز، يعني رز وعدس يعني كشري، عشان عندنا حد هنا يعني في بيتنا عنده برد فمش هيرضى. فانا هعمل شوربه عدس ويعصروا عليها ليمون، حلو قوي، جميل جميل والله، يوم هيعدي وجميل. صباح الفل اللي عليكم، بحبكم قوي، بحبكم موت موت. الله. انا شفت وصفه حد عاملها يعني عشان ينزل البطن، انا الحمد لله خلاص ما عدتش محتاجه حاجه، بس بيبقى في تراكمات مثلا في البطن ايه، انتوا عارفين يعني ان انا خلاص. شوفوا يا جماعه، لسه جايه دلوقتي واحده بتقول لي ايه يا سمر انت عملت كده ليه، يعني ما شاء الله عشان انا كنت حاجه وبقيت حاجة. احب اقول لكم ان انا بحب الرفع جدا من قبل ما اتجوز، انا كان عادي حلوه قبل ما اتجوز، بس طبعا الواحده بعد الجواز والخلفه والهدة في بيوت العيله وحرق الدم ايه انت رحت فين؟ انا بحب الرفع يا جماعه، بحب ابقى رفيعه، بحب يعني زي ما بحب اصحابي، بحب اصحابي أوي الاول. بحب الرفع بقى، بحب اصحابي الاول اول حاجه، وبحب ابقى رفيعه بسبب الاصحاب، يعني بحب اصحابي أوي أو بحب الصاحب على الناس الكويسه. طبعا الحمد لله انا ليا اصحاب كتير، والحمد لله الناس كلها بتحبني، الحمد لله كل الناس والله العظيم كل الناس. عايزه اقول لكم ان انا ساعات بمشي في الشارع محدش يعرفني، انا معرفوش بس هم عارفين، كلموني والله، بقول لي باسمي كمان. صباح الخير، صباح الفل، صباح الفرح والسعادة. قلت لازم أنا افطر معاكم كده، أنا مفطرتش معاكم من زمان. ايه رايكم في وصفة البطاطس اللي انا منزلها امبارح؟ هنزل لكم الطريقة، جميلة جميلة، مفيش فيها زيوت، مفيش فيها اي حاجة، بهاراتها جميلة. عايزة اقول لكم ان انا يعني والله العظيم خطيرة، بقيت اخد الحاجات اللي نازلة منها كده، خطيرة خطيرة خطيرة، وحلوة اللي عاملين دايت. هتقولوا لي هي النشويات، بس انا نفسي اكل بطاطس، امنع نفسي ليه؟ ما هو قدامي اهي، اتعمل في الفرن، تاخدش بس تتسلق الاول، بس مش قوي، ما بتاخدش 10 دقايق جوه الفرن بتطلع حلوه، بتوع الدايت عشان نخس. التخن ده لا، بلاش بلاش، سيبك من الناس التخينه دي، اهم حاجه الواد السمباتيك. صباح الخير. اهم حاجه والله، جميله والله وبهاراتها جميله، وانا جايبه البهارات كلها من عند العطار سايبه، مش جاهزه، جميله جميله جميله. مبسوطه قوي يا جماعه، حلو ان الواحد يكون مبسوط والله، بس لازما الانسان برضك بياخد حبة زعل، مش شرط، ممكن يكون
زعل مثلا من حاجة معينة، من حد قريب مني كان عزيز عليا مثلا وخدت منه صدمة من حاجات. عايزة اقول لكم ان الفرح ده اما بيجي للانسان مرة واحدة ما بيبقاش حلو، لكن لما بيجي على فترات، واخده كده على فترات كده، ومبسوطة أوي. أنا ما بحبش والله، يعني أنا الحمد لله من النوع اللي يعني إيه بتفائل بكل حاجة وبقول الحمد لله. وطول ما ربنا سبحانه وتعالى معايا الحمد لله، الحمد لله طول ما أنا معايا ربنا، الحمد لله يا رب، الحمد لله الحمد لله، مبسوطة وسعيدة. طول ما بقول يا رب ببقى حاسة براحة، أنا حاسة براحة. الواحد بيقول يا رب عايز ايه اكتر من كده؟ يعني ما اقول يا رب ربنا خلاص معايا في كل الاحوال والله العظيم. يعني انا لما بنزل الصبح ما قلتش الاذكار بحس ان في حاجه ناقصاني، لا بفضل ماشيه وعارفه انا بغير من حاجه. انا عمري ما غيرت من اي مخلوق والله العظيم، والله عمري ما غيرت من اي مخلوق، الحمد لله. ده حاجه من عند ربنا سبحانه وتعالى. الا من حاجه واحده بس، لما بلاقي حد ماسك سبحه، قسما برب العز وربنا عالم بيا وبالله انا بقول، حد ماسك سبحه وماشي بسبح، صدقوني ان انا بغير. يعني انا اكون ماشيه مثلا مع باباهم وبيتكلم معايا ولا حد ماسك السبحه، انا ابقى بغير الاقي نفسي اقعد اسبح العظيم. الحاجه الوحيده اقسم برب العز اللي بغير منها من اللي قدامي لما الاقي حد ماسك السبحه بيسبح وانا ماشيه كده، اقسم بالله اقسم بالله اخرى والله العظيم ما بدع حاجه الا لما ربنا يستجيبها ليا، مش شرط في ساعتها. وعايزه اقول لكم لما اقوم واشوف منام، لازم انا اقوم الحمد لله من عند ربنا سبحانه وتعالى كده. ويلا كنت شاركتكم الفيديو، انا بس يعني لقيت نفسي فرحانه ومبسوطه شويه وانا قايمه، قلت لا لازم انا اقوم افطر معاكم واصبح عليكم. رغم ان انا ما بحبش اطلع على الكاميرا وانا باكل، بس ساعات بحب التغيير. يعني انا اطبخ وكل حاجه، بس انا حته ان انا اطلع اكل ده لا انا ما بحبهاش. بس انا بحب التغيير جدا، وبحب الناس اللي بيحبوني واللي ما بيحبونيش برضك انا بحبهم. اي حد ما بيحبنيش يا جماعه انا بحبه موت. عارفين ليه؟ عشان اخد ثواب، اقسم بالله اقسم بالله ما بكره حد. بس لما الواحد يقول يا رب اديني حقي وربنا يديهوله، وهذا في عز الانبساط والسعاده. بس اهم حاجه عايزه اقول حاجه، يا ريت إن اي حد يكون مظلوم ما تشمتش بقى لما يجيلك حقك وتقول احسن، لا قول يا رب الحمد لله انا فرحانه بس مش شمتانه. وبقول اللهم لك الحمد ولك الشكر على النعمه اللي احنا فيها يا رب. وفقنا ونجحنا وبارك في اولادنا وسعدنا يا رب، اللهم امين.